السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، مع اقتراب موسم الحج فإن القلوب تسابق الزمن وتشتاق شوقا عظيما للظفر بجائزة الحج الكبرى ومنحة الله عز وجل العظمى لضيوفه رجع من ذنوبه كاليوم ولدته أمه. فقلوب الجميع تشتاق شوقا عظيما لبلوغ هذا الأمر الجلل العظيم. ونحن في هذه الأيام العظام، أحب الأيام إلى الله على الإطلاق، أفضل أيام الدنيا وأجلها وأعظمها، التي العمل الصالح فيها أزكى وأحب إلى الله من العمل في أي أيام أخرى. فصلاة في هذه الأيام أعظم أجرا وثوابا من الصلاة في العشر الأواخر من رمضان. والذكر وقراءة القرآن في هذه الأيام العشر أعظم أجرا وأجل قدرا منها في العشر الأواخر من رمضان، فضلا عن سائر الأيام. والصدقة والبر والصلة والمعروف والإحسان وبذل الندى وكف الأذى وطلاقة الوجه أعظم في هذه الأيام من سائر الأيام. فأنتم معاشر الحجاج في أفضل أيام الدنيا وأعظمها وأحبها إلى الله عز وجل. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا وإياكم فيها من أعظم الغانمين الرابحين الفائزين، وأن ييسر لنا ولكم أداء مناسكنا على الوجه الذي يرضيه عنا، وأن يوفقنا جميعا لحج مبرور وذنب مغفور وسعي مشكور وتجارة لا تبور. أسأل الله العظيم أن يعيننا وإياكم على أداء مناسكنا على الوجه الذي يرضيه عنا. أيها الآباء، أيها الإخوة، ضيوف الرحمن، حجاج بيت الله الحرام، يا وفد الله، يا من دعاهم فأجابوه، أبشروا، فإن الله عز وجل قال سألوه فأعطاهم. فعليكم بالدعاء، عليكم بالتضرع، وإذا وقفت بباب ربك سائلا جهز فؤادك، لا تجهز أحرفك. قبل أن تجهز الكلمات هيئ قلبك، جهز نفسيتك، جهز تعلقك بالله عز وجل وحسن ظنك بالله وثقتك بالله. فالله عز وجل يقول في الحديث القدسي: أنا عند حسن ظن عبدي بي، إن ظن خيرا فله وإن ظن شرا فله، ولا نظن بالرب الرحيم العظيم الكريم إلا خيرا. فأحسنوا الظن بالله عز وجل أنه سيعينكم، وأنه سييسر حجكم، وأنه سيتقبل منكم، وأنه سيعيدكم بذنب مغفور كيوم ولدتكم أمهاتكم. أحسنوا العمل، أحسنوا الظن بالله، جهز نفسك، هيئ نفسك نفسيا ومعنويا لهذه العبادة الجليلة العظيمة التي أنت قادم عليها. وفي هذا المجلس والموقف سأتكلم أولا على أعمال الحج كلها باختصار، ثم أتكلم بالتفصيل على يوم التروية أول أيام الحج. وقد أشار الدكتور الكريم عمار الحسن مدير الفوج
في كلمته في الفجر جزاه الله خيرا، الكلمة الطيبة النافعة، على أنه يحتاج الحجاج إلى أن يذكروا يوميا بخلاصة أعمال الحج قبل كل درس وقبل كل كلمة. وهذا تنبيه مهم، وبإذن الله تعالى في هذا اليوم الأيام المقبلة نذكر كل يوم الخلاصة ونعيد ونكرر، وكما قيل ما تكرر تقرر، ما تكرر تقرر، كما يقال المكرر أحلى، لا سيما والنفوس تسابق عقارب الساعة شوقا للدخول في هذا النسك العظيم لنيل هذه الدرجات العظيمة. أيام الحج 5 للمتعجل و6 للمتأخر، كلها أعمال الحج والأيام التي يقوم فيها الحاج بأداء المناسك 5 للمتعجل و6 للمتأجل: يوم التروية، يوم 8، ويوم عرفة، ويوم الحج الأكبر، يوم العيد، ويوم النفر الأول، ويوم القر الذي هو 11، ويوم النفر الأول، ويوم النفر الثاني. هذه الآن 6 أيام، 5 منها التي هي يوم التروية ويوم عرفة ويوم النحر ويوم القر، يوم 11 ثاني العيد، ويوم النفر الأول. هذه هي أعمال أو أيام أعمال الحج. ويوم التروية الذي هو يوم 8 الذي هو بمثابة تكبيرة الإحرام والدخول في النسك، الذي يدخل الحجاج في نسكهم ويحرمون لله عز وجل بحجهم ويذهبون إلى منى للبقاء يوم 8 وليلة 9، ثم صبيحة يوم 9 يتوجهون إلى عرفة للوقوف بعرفة، وما أدراك ما عرفة، والحج عرفة كما جاء في الحديث. ثم بعد غروب الشمس، بعد أن يصلوا في عرفة ويستمعون للخطبة ويصلون الظهر والعصر جمع تقديم جمعا وقصرا بأذان وإقامتين، ويتفرغون بعدها للدعاء، أفضل الدعاء على الإطلاق دعاء يوم عرفة. ثم بعد غروب الشمس يتوجهون إلى المزدلفة للمبيت فيها، والمتعجل الذي معه الذي هو كبير سن أو مريض أو معه نساء أو كبار سن أو ضعفة يتعجل بعد نصف الليل، ومن ليس كذلك يبقى ويصلي الفجر في المزدلفة، فإذا أسفر جدا أي إذا انتشر الضوء قبل طلوع الشمس توجه إلى منى، فإذا وصل إلى منى رمى جمرة العقبة وحلق أو قصر، وبذلك يكون قد تحلل التحلل الأول، حل له كل شيء حرم عليه بالإحرام إلا النساء، فيلبس الثياب ويتطيب وكأنما هو الآن، إلا أنه لا يقرب أهله حتى يطوف ويسعى. ولا علاقة للهدي، ذبح الهدي هدي التمتع لا علاقة له بالتحلل، لا الأول ولا الثاني. فإذا رمى وحلق تحلل التحلل الأول، ثم ينزل إلى مكة ليطوف طواف الإفاضة الذي هو الركن العظيم، ويسعى بين الصفا والمروة، ثم يعود بعد ذلك في آخر اليوم إذا رجع إلى الفندق واستراح واغتسل وجلس، ومع آخر اليوم يرجع إلى منى. ولو رجع في العصر أو قبله فإن النبي صلى الله عليه وسلم لم يصلي الظهر، صلى الظهر في الحرم ثم وصل إلى منى وأصحابه ينتظرونه لصلاة الظهر ما قد صلوا، فصلى بهم مرة أخرى، هو نافلة وهم فريضة. ثم يبيت بمنى ليلة 11 ويرمي يوم 11 3 جمرات، لأنه يوم النحر يرمي جمرة العقبة فقط، فيرمي 3 جمرات بعد الزوال، كل واحدة ب7 حصيات، يكبر مع كل حصاة، سيأتي تفصيل ذلك وبيانه بالتفصيل في الدروس القادمة. ثم يرجع إلى منى ويبقى مكبرا، لأن التلبية تنتهي برمي جمرة العقبة يوم العيد. الحاج من يوم أن يهل بالحج يوم التروية يبقى ملبيا، يلبي في أكثر وقته،
وتنقطع التلبية إذا رميت جمرة العقبة يوم العيد، سواء رميتها بنصف الليل إذا كنت متعجلا بعد نصف الليل، أو رميتها صباحا إذا كنت من المتأخرين. تنقطع التلبية ويتحول الحجاج إلى التكبير والتحميد، تكبير العيد والذكر في أيام التشريق. ثم إذا رمى الجمرات الثلاث رجع إلى المخيم وبقي فيه، سيأتي الاستثناءات وأصحاب الأعذار والأمراض ومن يكون له عذر قد يبقى في الفندق، يأتي الكلام على هذا إن شاء الله. ثم في اليوم 12 يبيت ليلة 12، ويوم 12 يرمي الجمرات الثلاث كما رماها في اليوم الأول، يبدأ بالصغرى ثم الوسطى ثم الكبرى. فإذا أراد أن يتعجل ويخرج من منى قبل غروب الشمس، يخرج بعد العصر قبل المغرب بين الظهر والعصر، المهم يخرج قبل غروب الشمس وينزل الفندق وليس عليه شيء، مع أنه قد يتعجل بدون عذر لا شيء عليه، حجه تام. لكن لو تأخر إلى 13 أفضل، لأنه سيدرك مبيت ليلة سيرمي جمرات ثلاث، وكل جمرة يرميها كل حصاة تكفر كبيرة من الموبقات كما جاء في الحديث. وحينئذ لم يبقى إلا أن يطوف للوداع قبل سفره إلى بلده. مسألة زيارة المسجد النبوي ليس لها علاقة بالحج، إذا أكمل الحج وسافر إلى بلده تم حجه. زيارة المسجد النبوي شيء مستقل سواء مع الحج أو غير الحج، إلا أن الحجاج عند أن يأتوا، وبعضهم ما يستطيع أن يسافر إلا مرة واحدة ولا يأتي إلا مرة واحدة، فرصة أن يزور المسجد النبوي. وإذا وصل إلى المدينة زار قبر النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبيه، ومقبرة البقيع الذي فيها أكثر الصحابة، ومقبرة شهداء أحد، وصلى في المسجد مسجد قباء ركعتين، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تطهر في بيته ثم أتى مسجد قباء وصلى فيه ركعتين كان كأجر عمرة تامة. فضل عظيم وأجور كبيرة. هذا خلاصة أعمال الحج، وسنكررها في الأيام القادمة لترسخ وتثبت. الآن نتكلم بالتفصيل على يوم التروية، يوم 8، يوم الدخول في الحج. إذا جاء يوم التروية يوم 8 فإن الحجاج الآفاقيون مثلنا الذين جئنا من الآفاق من أماكن بعيدة والمقيمون بمكة وأهل مكة يحرمون جميعا من منازلهم ومن الأماكن التي هم نازلون فيها. ميقاتك الفندق، ميقاتك مكان النزول، المكي ميقاته بيته، المقيم في مكة ميقاته بيته والمكان الذي هو فيه، ما يحتاج يخرج إلى الميقات ولا إلى التنعيم ولا إلى مكان آخر، يحرم من مكانه. فيغتسل ويتنظف إذا لم يكن عنده أضحية في البلاد، ويستطيع إذا لم يكن عنده أضحية في البلاد ويأخذ من أظفاره، من شاربه، من إبط، من عانته، نظف، جهز، يغتسل. وإن كان عنده أضحية في البلاد لا يقرب شيء من ذلك، وإنما يغتسل ويلبس الإحرام. هذا في حق الرجل، يخلع جميع الثياب ويتجرد من جميع الثياب ويلبس الإحرام ويقول: لبيك اللهم حجا إذا كان عن نفسه، فإن كان نائبا عن غيره قال: لبيك اللهم حجا عن فلان وفلان. لو فرضنا أنه نسي الاسم ما يضر، العبرة بنية من وكله، العبرة بنية من وكله. فتغتسل، وقبل أن تلبس وعند أن تلبس الإحرام قبل أن تدخل في النسك يستحب لك أن تتطيب في لحيتك، في رأسك، في يديك، ولا تطيب الإحرام، لا تطيب ثياب الإحرام. ويستحب أن تقول سبحان الله والحمد لله والله أكبر قبل الدخول في النسك، ثم تقول لبيك اللهم حجا، ثم تبدأ بالتلبية: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ربما في أكثر الوكالات كما هو حاصل في أكثر الأعوام يقال للحجاج بعد الفجر سيكون الانطلاق، وتتأخر الباصات ما تأتي إلا الساعة 8 الساعة 9، قد يحصل هذا. أنت لا تدخل في النسك، اغتسل وتجهز، لكن لا تقل لبيك اللهم حجا إلا إذا قالوا لك انزل الباص،
من أين يكون عندك فرصة لو أردت تنام تغطي رأسك، لو أردت أن تفعل أي شيء لازلت في لازلت محل، لازلت على حل، ما دخلت في النسك، لم تدخل في النسك، فتبقى على حالك. المرأة كذلك حتى لو كانت حائضا فإنها تغتسل وتتحفظ، والمرأة تلبس ما شاءت من الثياب، ليست كالرجل يجب عليه أن ينزع جميع الثياب السراويل والفنايل والأشياء، ما يلبس إلا الإحرام. فالمرأة تلبس ما شاءت من الثياب الداخلية والخارجية الظاهرة والباطنة، إلا أنها لا تتلثم، لا تنتقب، ولا تلبس القفازين كفوف اليدين، وتسدل خمارها على وجهها، تستر وجهها، ما يبقى وجهها مكشوفا أمام الأجانب، تفتن نفسها وتعرض نفسها للفتنة وتفتن غيرها بها. لأن البعض يقول لك لا، المرأة إحرامها في وجهها، لا بد يبقى الوجه مكشوفا. لا، هي لا تتلثم ولا تنتقب، لا تشد شيئا على خدها ووجهها. أما أن تنزل الخمار على وجهها فهذا أمر مطلوب، كما قالت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها: كنا إذا مر بنا الركبان أسدلنا فإذا جاوزونا كشفنا. أي إذا مر بهم رجال أجانب كانت تغطي، إن كانت بين النساء تكشف، وهي كذلك إذا وصلت في المخيم وهي بين النساء تكشف وجهها، لكن في الباص أثناء السير فتغطي وجهها عن الرجال الأجانب، وهي مثل الرجل، فتغتسل وتستعد، وإذا أرادت الدخول في النسك عند أن يقال نزول الباصات تقول إن كانت حاجة عن نفسها يستحب أن تقول سبحان الله والحمد لله والله أكبر لبيك اللهم حجا، ثم لبيك اللهم لبيك. وإن كانت حاجة عن غيرها قالت لبيك اللهم حجا عن فلان أو فلان، ولبيك اللهم لبيك، ويستمر الحاج على التلبية إلى أن يصل إلى منى. النبي صلى الله عليه وسلم دخل منى قبل الزوال، قبل الظهر، لأن البعض يظن أن السنة دخول منى في الضحى. لا، السنة الخروج من منى إلى عرفة في الضحى الصباح بعد طلوع الشمس إن تيسر، وإلا أحيانا يكون التفويت في الليل وفي الفجر، أنت مقيد بالفور، ما عليك شيء، ما تتحرك. فالمهم إن أخذونا إلى منى الباصات في الصباح فالحمد لله، في الضحى فالحمد لله، قبل الظهر فالحمد لله، الأمر سهل. بل لو تأخر أقرب إلى السنة، لو حصل تأخير في الباصات لا تقلق، هذا أقرب إلى سنة النبي صلى الله عليه وسلم، مع أنه كان نازلا بالأبطح، والأبطح بعد جمرات قريب منها، لأن نهاية منى جمرة العقبة، إذا خرجت من جمرة العقبة خرجت من منى. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان نازلا قريبا، ما دخل منى إلا قبل الزوال. فإذا وصل الحجاج إلى منى يستحب أن يبقوا فيها نهارا وأن يبيتوا فيها ليلة عرفة، ليلة يوم عرفة، ويصلوا فيها الصلوات الخمس: الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر. يقصروا الرباعية التي هي الظهر والعصر والعشاء، يصلوها ركعتين، ويصلوا كل صلاة بوقتها بدون جمع، أي جمع ما يكون في عرفة ومزدلفة، جمع ظهر وعصر في عرفة جمع تقديم، جمع المغرب والعشاء في المزدلفة جمع تأخير. أما في أيام منى سواء يوم التروية أو أيام التشريق نصلي كل صلاة بوقتها قصرا بدون جمع، إلا المغرب والفجر كما هو معلوم لا تقصر، وبدون رواتب، ولك أجرها. واعلم أنك بمنى في الحرم صلاة 100,000، وفي مزدلفة من الحرم صلاة 100,000، عرفة من الحج ليست من الحرم، عرفة من الحج، لكن الحج عرفة. فالمهم أنه يستحب البقاء في منى نهار يوم 8 وليلة 9، وأن تصلى 5 صلوات. ماذا تبقى تفعل في منى؟ تلبي، تذكر الله، تحتاج تأكل أكلت، تحتاج أن تنام نمت، تحتاج أن تتواصل مع أقاربك أو غير ذلك لا بأس، لكن اشغل نفسك بما ينفع،
لا تبقى في قيل وقال ومزاح وضحك وغيبة ونميمة، أنت متلبس بالإحرام. كان شريح رحمه الله إذا أحرم كان كالحية الصماء ما يتكلم إلا بخير، وأنت شغل نفسك بالتلبية بالذكر. وإذا رأيت من رفقتك في الخيمة غيبة ونميمة وقيل وقال، البعض قد لا يستطيع أن يقول لهم يا ناس اتقوا الله حافظوا على حجكم أنتم احترموا الإحرام الذي أنتم فيه. البعض قد لا يستطيع أو يستحيل. إيش تفعل؟ لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. إذا لبيك ذكرتهم وهم حجاج ما جاءوا إلا الحج سيتذكرون. هم لو تقودهم شعرا قالوا، هم مثل ما يقولوا ما حاجة إلا يطلب مغفرة، هم جاءوا لا يطلبون مغفرة من الله عز وجل وأجر ثواب. فأنت الذكي يستطيع بألطف إشارة. معنى إذا قلت لهم يا حجاج لبوا بارك الله فيكم التلبية، معنى أنك تقول لهم اتركوا الغيبات اتركوا النميمات اتركوا القيل والقال، يعني معناها لكن صورة قدك صورة لطيفة. فأنت الحمد لله الكلمة الطيبة صدقة. وقل لعبادي يقول التي هي أحسن، لأن بعض الناس قد يعني تأخذ العزة بالإثم، قال لك نفعل كذا وكذا قال لك دخل ما أشبه ذلك، قد تعرضه لأن يقع في محظور أكثر وإثم أكثر. والله تعالى يقول الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. فالخلاصة أنك يوم التروية أعمال يوم التروية تتجهز من الفندق، تغتسل تلبس الإحرام وتتطيب استحبابا في غير الثياب في غير ثياب الإحرام ما طيب الإحرام، وتقول قبل التلبية استحبابا سبحان الله والحمد لله والله أكبر ثم لبيك اللهم لبيك. لا يستحب أن تصلي ركعتين قبل الإحرام، أنت مش في الميقات. يستحب إذا كنت في ذي الحليفة، واستحب كثير من العلماء في الميقات أن تصلي ركعتين، لكن أنت في الفندق اللهم إلا إذا كان وقت الضحى وأنت متعود في أول اليوم تصلي 4 كما جاء في الحديث من صلى قال الله عز وجل يا ابن آدم صلي لي 4 أول النهار أكفيك آخره. عود نفسك على هذا سواء في مسجد الفندق أو رجعت إلى الغرفة صلي هذه 4. عود نفسك هنا أو غير هنا. اجعل الحج بداية لطريق منير بينك وبين الله عز وجل. يا إخواني هذا بلاد جديد، أنت ولدت من جديد، أنت تحيا حياة جديدة. حاول جاهد نفسك على أن ترجع من حجك أحسن ما كنت من قبل في البر والصلة والصلاة والمعروف والخير وكل باب أنت أتممت الركن الخامس من أركان الإسلام. أنت جئت كما يقال صفرت العداد، ما ترجع يعني بسم الله الرحمن الرحيم ناوي على نية للدنيا والدين وقلة الخير، تكون مثل ما يقول بعض الناس جارك الله من الحي إذا رجع والميت إذا فزع. انتبه إيش كذا. فهم يقولون هذا الكلام بناء على نظرهم بعض الحجاج السيئين، أما أمثالكم لا، أمثالكم سيرجع بأحسن حال ويرجع بأفضل صورة ويرجع بأفضل نية وأفضل عمل. فانتبه. على كل حال يوم التروية مثل تكبيرة الإحرام بالصلاة، دخول في الحج، دخول في النسك، هيبة جلال وقار، دخلت في الحج، دخلت في هذا الركن، بدأت بهذا العمل. لو قدر الله مت على حسن ختام. من مات على شيء بعث عليه يوم القيامة، تبعث يوم القيامة ملبيا. وقد جاء نسأل الله حسن الختام. قد كان السلف كما ذكر الحافظ ابن رجب قال كانوا يستحبون أن يموت الشخص بعد صيام أو حج. كان السلف يفضلون أنه لو مات يموت بعد حج ولا بعد صيام. ليش؟ لأنه من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، لو مات على خير. والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة، ومن حج ولم يرفض ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. فكانوا يقولون لو مات حسن ختام. كان معنا مرة من المرات في إحدى السنوات واحد من الآباء وقال والله إنها لو قد الحين ما أحسنها. واحد يمزح معه من أقاربه قال له عند الجمرات
قال لا مش دعس أنا أشتري حسن الختام لكن مش دعس، فأموت يعني على صلة، فمش دعسه الحجاج. على كل حال الموت مش باختياري ولا اختياري، كيف نموت؟ ونسأل الله حسن الخاتمة، نسأل الله حسن الخاتمة، نسأل الله حسن الخاتمة كما وكيفا وصفة، وأن نلقى الله عز وجل على أحسن حال، على أشرف حالا أينما كان. فعلى كل حال يوم التروية كما سبق من أين تحرم؟ من الفندق بعد الإحرام والدخول في النسك تغتسل، تلبس الإحرام، تتنظف إذا لم يكن لك أضحية، تقلم الأظفار، تقص الشارب إن كان لك، ولا تقرب شيء من ذلك. تغتسل وتتنظف وصابون مطيب خير مطيب لأنك ما قد أحرم، ثم تلبس الإحرام، وقبل أن تقول لبيك اللهم حجا تطيب في لحيتك في رأسك في يديك، لا تقرب الإحرام، وقل سبحان الله والحمد لله والله أكبر استحبابا، ثم قل لبيك اللهم حجا. استمر على التلبية. تذهب إلى منى من أجل أن تبقى فيها نهار يوم التروية، ليلة عرفة تصلي فيها 5 صلوات كما سبق، الرباعية ركعتين، وكل صلاة بوقتها قصرا من الرباعية، جميع الصلوات في وقتها بدون جمع، ولا تصلي قبلها ولا بعدها من الرواتب إلا الفجر، تصلي الراتبة القبلية. لك أن تقوم الليل تصلي في الليل، لك أن تصلي في الضحى تتنفل، الأمر الحمد لله واسع. هناك أشياء تحصل من بعض الحجاج على سبيل الخطأ في هذا اليوم. هناك من يظن أنه ما يحرم إلا من تحت الميزان، فيذهب إلى الحرم ما يلبس الإحرام إلا من تحت الميزان من جوار الكعبة. النبي صلى الله عليه وسلم ما فعل هذا ولا أمر أصحابه بهذا، فقد أحرم من الأبطح قريب منه، وأمر أصحابه أن يهلوا من ذلك المكان، ولا ذهب هو وهو أتقى الناس وأعلم الناس وأخشى الناس لله وأحرص الناس على الخير، ما فعل ذلك. ولا أمر أصحابه فهو أنصح الخلق للخلق، لا نصح الحاضرين معه ولا أمته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، وهو القائل لتأخذوا عني مناسككم علما، لأن بعض العلماء قال باستحباب ذلك كالشافعي وأحمد وإسحاق والثوري، لكن ليس على هذا دليل. السنة التي قال الله عز وجل لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا، والنبي صلى الله عليه وسلم قال من رغب عن سنتي فليس مني، وقال عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. ما ذهب إلى تحت الميزان ولا إلى الكعبة. البعض من الحجاج يؤخر الإحرام إلى آخر اليوم، آخر يوم 8، لا تؤخر. كذلك أيضا البعض لا يذهب يوم التروية إلى منى، يحرم يوم 9 وعلى عرفة مباشرة. نعم يوم 8 كله مستحب، يعني لو أن الإنسان مثلا معك مريض، أنت مرافق مريض، المريض الذي معك ما يحتمل الذهاب يوم التروية إلى منى، يحتاج إلى عناية ورعاية، يحتاج أن تذهب إلى عرفة مباشرة، لا بأس. لو أخذ اليوم 9 وذهب إلى عرفة مباشرة ما ترك واجب من الواجبات، يعني يوم التروية أمر مستحب كامل، لكن عليك أن تحج كما حج النبي صلى الله عليه وسلم. ثم هناك من أهل العلم من أوجب ذلك، تخرج من مثل هذا الخلاف والنزاع. فكذلك أيضا مما يحصل من الخطأ انشغال كثير من الحجاج بالتصوير، بالقيل والقال، بالكلام، بالنت وغير ذلك. يا إخواني هذه أيام ثمينة ولحظات ثمينة غالية نفيسة، احرص عليها واحرص على ما يكون فيها من الخير، واستعد لطاعة الله عز وجل. يوم التروية لا زال من الأيام العشر التي هي أفضل أيام الدنيا، تتلبس فيه بالحج، تدخل فيه بالنسك والوصية، إن كان معك امرأة زوجة، أخت، أم، عمة، خالة، والبعض ما شاء الله جزاه الله خير حمل له 6-7 نسوان وجاء، وبعد ذلك سوق الإبل، تعالي ارجعي يا جدني يا عمي ايش يا كذا. فلا، يعني خيركم لأهله. النبي صلى الله عليه وسلم قال وهو واقف بعرفة استوصوا بالنساء خيرا،
استوصوا بالنساء خيرا، فأنت على معروف، أنت قد جملت فرح من تجمل، كمل جمالك، لا عاد تأتي إلى هنا وتعاملها مثل ما تعامل نفسك. يا أخي أنت رجل قوي معتاد على الذهاب والرجوع، في مسكينة جالسة لها في البيت وربما تمشي لك يعني خطوات إلا قد تعبت، وهذا قومي اتحركي، إنا حي، إنا كذا، أخرتينا، فعلتي كذا وكذا. انتبه، بالذات لو كانت أم ولا يعني امرأة يعني كبيرة تدعو عليك ما يوفقك الله. انتبه، أن جيت هنا تلقى، مش جيت تحمل، جيت تنفل ولا جيت تحمل. أي يعني جيت تنفل خشب تحمل حديد، جيت تحط خشب تحمل لك يعني أوزار من هنا، الأوزار هنا أعظم وأكثر، أسيم الحقوق وغير ذلك. فانتبه، ارفق بها، تحملها من أجل الله، اصبر عليها من أجل الله، فأعنها، لن معها، بالذات لو كانت أمك، والخالة منزلة الأم. وكذلك أيضا لو جئت بعض محارم، والزوجة عادها أعظم وأعظم. فالدنيا متاع، وخير متاعها المرأة الصالحة، خيركم خيركم لأهله. عاد الزوجة تحتاج إلى تحمل أكثر، فهي الزوجة القريبة الحبيبة، أم أولادك، رفيقة دربك، فتعتني بها أكثر. كيف لا نسمعها؟ نسمعها من النص، اسمع لا سمعها، أبو خالد لا هو سمعها من النص. إلا اللي قد ناوي على قدر الخير. المهم بارك الله فيكم، فانتبهوا، فأعنها، وكل شيء حساب، كل شيء حساب. الأجر عظيم والثواب جزيل، وأنت سترجع بخير. يا أخواني والله بعض الناس يتحمل صاحبه وصديقه، معه صاحب وهو جالس بعده يتحمل يدفدف معه عربي ويفعل، وربما ترك أمه وسير يدفدف، يعني صديق ولا صاحب، قلة خير، قلة معروف، قلة توفيق. أمك أحق بالبر، أتدعو لك دعوة هنا يصلح الله دنياك وأخراك وأهلك وأولادك، يحسن خاتمتك، والعكس بالعكس، تدعو عليك دعوة ما تحصل خير إلى أن تلقى الله. فانتبه، إذا كنت أنا وأنت مطالبون نحسن إلى غيرنا، لو مشيت وجدت واحد طلع ولا شيء متعثر أو أم ولا أب يدفعوا العربية، يا أخي ساعد، تحتاج واحد تقول له الكلمة، تحسن إليه، الإيثار، تصل إلى منى، المزاحمة باب الحمامات. قد يأتي إنسان، أنت مثلا قد مسكت الطابور في بعض الحمامات يكون زحام الاقتصادي بالذات، فتجد باب الحمام 6 7، جاء واحد شارب عنده سكر محصور، يا حاج طابور يا حاج، لا، تفضل يا والد، أنت كبير بالسن، تفضل، هذا مقام أبيك كبير، ليس منا كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا قدره. هذا كبير في السن، مقام أبي ومقام أبيك، فتقدمه. إنسان مريض، إنسان محصور، اصبر، الحمد لله الأمر سهل، فتقدمه، فتساعده، تعينه، تأخذ بيده، يعني فقط يعني أعطاك الله تعالى قوة، هذا وتحل هذا، حيا حاج يريد ظهور عباد الله. فلا، ولا من الخشب قال خشب، ويعني المهم والسعر من طريق البعض من الناس. لا، النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن بر الحج قال: لين الكلام ويطعم الطعام. يا إخواني، الحج مدرسة، الحج فيه تحمل وصبر وجهاد، معنى أنك تصبر، هو مش معنى أنه الحج جهاد والحج صبر، وبعد ذلك أول ما تحصل واحد تدفه ولا تتكلم معه ولا تنفر في وجهه. اصبر، تحمل، الكلام شيء والواقع شيء. قد يأتي إنسان يؤذيك، قد يأتي إنسان يزعجك، أحيانا تكون نائم في منى ولا في مزدلفة ولا في عرفة وصلت صباح ونوم، جاء واحد قام غوان ولا شيء دعسك بالبطن ولا بالرجل، قمت بعد قم يا كذا ويا كذا، لا يا أخي غوان، يا أخي غلطان، يا أخي نسي، سامح، احتسب، فاصبر، تحمل، فدعسات تلقى أجرها يوم القيامة. فأيش وراكم مش متعمدون بهي دعسات،
فهو مرض بالذات لو كبير في السن يمشي بعضهم قبل 3 دقائق، كبر السن خطوة هنا وخطوة هنا ما عاد يستطيع يعني يخرج على البول بعض النساء. المهم كل واحد ينتبه نفسه وكل واحد يتحمل إذا حصل شيء مثل هذا. إذا حصل شيء مثل هذا فنتعاون على البر والتقوى. فنصيحة أيضا لو حصل لك أي خطأ، أي تقصير، تشك في أي شيء، يا أخي اسأل، تواصل. أرقامنا جميعا المرشدين عندكم، وأظنهم ألقوها تحت، الأرقام السعودية وأرقام الواتس. اتصل، لنفرض أنك اتصلت بواحد، الواحد هذا جواله صامت ولا ما سمع مع الزحام، كلم اتصل بالثاني، لا تخليه محلق، اتصل بالثالث. لنفرض أنه ما أحد رد، الناس كلهم في تلبية وما أحد سمع مثلا، أول ما تلقى واحد سأل، مش تسأل لك أي واحد حصله يعني ماشي وسأل قل خلاص قال يجوز قال كذا، لا، انتبه. ومع الزحام الناس ربما ما حد يسمع أحد، لا تسمع رنة ولا تسمع شيء. ما أعرف عن صاحب البلاد واحد من عندنا بالشيخة زمان حج، وزوجته اسمها محلية، وبعدها ضاعت عليه في نادي مزدلفة ولا منها. الحجاج كلهم لبيك اللهم لبيك، اسكتوا يا جن يا محلية، هو ايش يسكت الحجاج كلهم، اسكتوا يا جن، ايش يسكتهم، تسمع محلية لما يعرف وين. فأنت لا تقع مثل هذا، اسكتوا يا جن، جاوب لك المرشد ولا جاوب لك الثاني على الجوال. الناس في عمل. فأنت إذا حصل أي إشكال، اللقاء في منى في أيام التشريق، كلنا متواجدون في المخيم، سأل، اتصل، نلتقي يوم العيد هنا، اسأل. لو حصل أي إشكال بادر، فارسل رسالة صوتية، أول ما يفتح الواتس هو سيسمع الرسالة ويجاوب عليها. ما يعني فقط ما بالله رنة ولا رنة، إذا ما جاوب خلاص أرسل رسالة صوتية، اللي ما يستطيع يكتب يرسل، حتى لو تستطيع تكتب أرسل، هو سيفتح يرد عليه ويجيب. فلا بد أن نحرص، لا بد أن نتعاون. هذه الآن خلاصة أعمال يوم التروية، وأهم الأخطاء التي تقع من بعض الحجاج في ذلك. تنبيه أخير، بعض النساء تكون قد وصلت يوم مثلا اليوم ولا غدا من الحجاج المتأخرين، هي وصلت حائض وهي ناوية تمتع، الآن سيأتي يوم التروية وإعادها خارج التغطية، سيأتي يوم التروية وإعادها على حالها. إيش تفعل؟ تدخل الحج على العمرة وتكون قارنة، تدخل الحج على العمرة، تقول لبيك اللهم حجا، ويكون حج وعمرة قارنة، يكون بينهما وتلبي والحمد لله رب العالمين، لأنها ما طهرت حتى تطوف تسعى وتقصر من أجل أنها بعد ذلك تلبي بالحج وحده. فإذا حصل مثل هذا فتلبي بالحج وتدخل الأكبر على الأصغر، الحج على العمرة، وتكون بذلك قارنة. هذه صور نادرة لكن قد تكون موجودة، ونذكر هذا من أجل أن ينتبه له. طيب الآن تركز الأسئلة على أعمال يوم التروية والبداية، ثم سائر الأعمال فيما مضى وفيما سيأتي. أيضا تنبيه أخير ذكرته الآن، بعض العلماء يذكر أن من لم يجد الهدي، الذي لم يجد الهدي ويريد أن يصوم، بعض العلماء يقول منهم الإمام مالك وبعض أئمة السلف قالوا مثل هذا هو سيصوم 3 أيام في الحج و7 إذا رجع، قالوا يستحب له أن يحرم من اليوم السادس، يعني من غدوة. ليش؟ قالوا من أجل يصوم يوم 7 و8 و9، يصوم قبل الحج، مع أنه قد جاء عن عائشة وابن عمر أنهم قالوا في من لم يجد الهدي يصوم أيام التشريق، وهذا هو الأقرب، ما تحتاج تحرم. لكن أنا أذكر هذا من أجل أنبه أن بعض العلماء يذكرون مثل هذا. الذي لا يجد الهدي، ما يتيسر له قيمة هدي، له أن يصوم أيام التشريق، ثاني العيد، ثالث العيد، رابع العيد، و7 أيام إذا رجع إلى بلده. له أن يصوم الآن ولو غير إحرام، لأنه الآن في متعة حج، بين الحج والعمرة، يصوم 3 أيام ينويها يعني صيام هدي وصيام
أيام العشر، صيام أيام العشر. لكن كما سبق من أهل العلم من يرى أنه له أو يستحب له أن يصوم، أن يحرم بالحج في اليوم السادس الذي لم يجد الهدي من أجل أن يصوم وهو محرم وهو قد دخل في النسك. طيب الآن نفتح مجال الأسئلة، فننظر ماذا عندنا هنا، ومن كان عنده سؤال يسأل. ومن يريد الخروج جزاه الله خيرا وأحسن الله إليه يخرج بهدوء من أجل ما يشوش على الآخرين، والذي يريد يتكلم مع غيره ممكن يتكلم هناك من أجل أن لا يحصل تشويش على الحاضرين.